السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام. فيديو جديد وتوقعات جديدة لمباريات ليوم الثلاثاء والأربعاء والخميس لجميع الدوريات الأوروبية الكبرى وبالتوفيق لجميع المشاهدين. لكن قبل كل شيء عزيزي المشاهد، لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. إذا مباشرة إلى الدوري الألماني البوندسليغا، حيث يستقبل فريق ماينز نظيره فريق هيرتا برلين، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق ماينز. والآن ننتقل مباشرة إلى مباراة فريق فولسبورغ، حيث يستقبل فريق كولون، وهذه المباراة تبدو سهلة على الورق لكنها صعبة جدا على فريق فولسبورغ. لذلك سوف نضع حظ مزدوج لفريق فولسبورغ، يعني يا إما التعادل أو فوز فريق فولسبورغ. والآن مباشرة إلى المباراة التالية في نفس الدوري الألماني البوندسليغا، حيث يستقبل فريق شتوتغارت نظيره فريق بايرن ميونخ، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق البافاري بايرن ميونخ. وإلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق أرمينيا بيلفيلد نظيره فريق بوخم، وهذه المباراة تبدو سهلة على الورق لكنها صعبة جدا على فريق أرمينيا بيلفيلد. لذلك سوف نضع حظ مزدوج لفريق بوخوم، يعني يا إما فوز فريق بوخوم أو التعادل. والآن مباشرة لننتقل إلى الدوري الإنجليزي، حيث يستقبل فريق أرمان سيتي نظيره فريق ليدز يونايتد، وهذه المباراة سوف تنتهي بفوز فريق مان سيتي بنسبة كبيرة جدا. وإلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق برينتفورد نظيره فريق أرمان يونايتد، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق مانشستر يونايتد. وإلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق نوريتش سيتي نظيره فريق أستون فيلا، وهذه المباراة سوف تنتهي بحظ مزدوج لفريق أستون فيلا، يعني يا إما التعادل أو فوز فريق أستون فيلا. والآن عزيزي المشاهد ننتقل إلى مباريات ليوم الأربعاء، حيث يستقبل فريق دورتموند نظيره فريق رويتفورد، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق دورتموند. والآن إلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق الباير ليفركوزن نظيره فريق هوفنهايم، وهذه المباراة تبدو سهلة على الورق لكنها صعبة جدا على فريق البايرن ليفركوزن. لذلك سوف نضع حظ مزدوج للفريقين، يعني 50-50، يعني يا إما فوز فريق هوفنهايم أو فوز فريق البايرن ليفركوزن. والآن إلى المباراة التالية في نفس الدوري الألماني، حيث يستقبل فريق أوكسبورغ نظيره فريق لايبزيغ، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق لايبزيج. والآن إلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق بورسيا مونشنغلادباخ نظيره فريق أينتراخ فرانكفورت، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق بورسيا مونشنغلادباخ. وإلى المباراة التالية في نفس الدوري الألماني، حيث يستقبل فريق يونيون برلين نظيره فريق فرايبورغ، وهذه المباراة سوف تنتهي بحظ مزدوج لفريق يونيون برلين، يعني يا إما التعادل أو فوز فريق يونيون برلين. والآن مباشرة عزيزي المشاهد لننتقل إلى الدوري الإنجليزي، حيث يستقبل فريق كريستال بالاس نظيره فريق ساوثهامبتون، وهذه المباراة تبدو سهلة على الورق لكن صعبة جدا على كلا الفريقين. لذلك سوف نضع حظ مزدوج خلي كلا الفريقين 50-50، يعني يا إما فوز فريق كريستال بالاس أو فوز فريق ساوثهامبتون. والآن إلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق أرسنال نظيره فريق ويست هام يونايتد، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق أرسنال. والآن مباشرة إلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق برايتون نظيره فريق وولفرهامبتون، وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بالتعادل لكلا الفريقين. وإلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق بيرنلي نظيره فريق واتفورد، وهذه المباراة سوف تنتهي بحظ مزدوج لكلا الفريقين، يعني يا إما فوز فريق بيرلي أو فوز فريق واتفورد.
والآن عزيزي المشاهد لننتقل إلى مباريات اليوم الخميس، حيث يستقبل فريق تشيلسي نظيره فريق إيفرتون. وهذه المباراة سوف تنتهي بنسبة كبيرة بفوز فريق تشيلسي الإنجليزي. وإلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق ليستر سيتي نظيره فريق توتنهام. وهذه المباراة سوف تنتهي بحظ مزدوج لكلا الفريقين، يعني 50-50، يا إما فوز فريق توتنهام أو فوز فريق ليستر سيتي. والآن إلى المباراة التالية، حيث يستقبل فريق ليفربول نظيره فريق نيوكاسل يونايتد. وهذه المباراة تبدو سهلة على الورق، لكنها صعبة جدا على فريق ليفربول، لذلك سوف نضع حظ مزدوج لفريق ليفربول، يعني يا إما التعادل أو فوز فريق ليفربول. وإلى هنا عزيزي المشاهد لقد انتهينا من مباريات الدوري الإنجليزي والدوري الألماني ليومي الثلاثاء والأربعاء والخميس، لذلك لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. وإن كانت لديك توقعات تخالف توقعاتي فلا تنسى أن تتركها لنا أسفل هذا الفيديو في خانة التعليقات. وإلى هنا أقول لكم إلى اللقاء إلى فيديو قادم إن شاء الله.